ازداد بالآونة الأخيرة عدد الناس المربين للقطط، ولا بد من وجود تدريبات أساسية لكل قط. ولعل من أهم هذه التدريبات تدريب القط على اسم معين واستخدامه لبقية عمر القط. وبهذا الفيديو رح نحكي عن أسس تسمية القطط، فخلوكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم شباب؟ شو أخباركم؟ اليوم يجيناكم فيديو جديد، ومثل ما كنتم شايفين بالعنوان كيفية تدريب القطط على اسم معين. قبل ما نبدأ، إذا حاب تدعم القناة للاستمرار اضغط على زر اللايك واشترك بالقناة إذا مانك مشترك، وانصحني بتعليق لحتى أطور من المحتوى ومن الفيديوهات. بفيديو تدريب القطط الماضي حكينا عن القدوم والمصافحة، لكن كانت باستخدام صوت معين يكون منبه لقدوم القط. وبدون أي شك لو استبدلنا هذا الصوت بترديد اسم القطة رح يكون تدريب ممتاز لثلاث أشياء بنفس الوقت. يعني رح يتم تدريب القطط على اسمها، وتدريبها على القدوم عند سماع الاسم، وبعدها المصافحة. وحتى لو كان التدريب على اسم القطة بشكل مستقل أو مجتمع مع التدريبات الأخرى، فإن الخطوات رح تتركز بالشكل التالي: اختيار اسم سهل لكي يسهل على القطة التعرف عليه، لذلك ينبغي أن يكون قصير وذو وقع رنان وجميل على الأذن. من الصعب تغيير الاسم بعد أن تعتاد القطة عليه، لذلك وجب التدقيق قبل بدء خطوات التدريب. عدم استخدام أسماء أخرى بعد اختيار الاسم. لا يسمح بتدليل القط بأسماء مشتقة من هذا الاسم، لأن ذلك يسبب للقط الارتباك والحيرة. مثلا إذا كان اسم القط سمسم مثلا، فلا يصلح توليد أسماء أخرى مثل سوسو. فمفتاح نجاح التدريب هو الثبات على اسم واحد فقط. البدء في التدريب في عمر مبكر. التدريب على الاسم ينبغي أن يكون مبكرا قدر الإمكان، أي وهي بسن صغير جدا، لأنه كلما بدأت التدريب في مرحلة عمرية مبكرة كلما استجابت بشكل أفضل لتعلم اسمها. وهذا لا ينفي أن القطط الأكبر سنا لا يمكن تعليمها على اسم معين، إلا أن المدة الزمنية سوف تطول. المكافآت عند تدريب القطط. تعد المكافآت التي تحبها وتقدرها القطة مفتاح من النجاح على تدريبها على الاسم وغيرها من أنواع التدريبات اللي ذكرناها من قبل. لذلك لا يكفي الثناء اللفظي أو التربيت على الرأس والجسم، فهذا لا يسمح أن يكون عامل محفز لها. وبشكل عام يختلف نوع المكافأة من قط لآخر. خلق ترابط إيجابي مع الاسم. لابد من خلق ترابط شرطي إيجابي مع اسم القطة، أي لابد من استخدامه في التدليل واللعب والمكافآت والتحفيز، وليس مع الردع والتأديب. ونبدأ هلا بالخطوات. تقليل الطعام. يتم تقليل طعام القطط كما اعتادت عليه حتى تظل في حالة جوع واحتياج، وبعد إتمام إطعامها بقليل تنادى القطة باسمها الجديد، وفور قدومها يقدم لها باقي كمية الطعام، ويتم تكرار هذه الخطوة لبضع مرات. بعدها نكرر نفس الإجراء التدريبي، لكن بعد توسيع المسافة المكانية بين المدرب وبيده باقي كمية الطعام وبين القط. استخدام الاسم مع كلمات أخرى. بعد التكرار لبضع مرات أخرى على المسافة البعيدة الجديدة يمكن إضافة كلمة بجوار الاسم المستخدم للنداء. مثال: تعال يا سمسم. الصبر. لابد من العلم أن جلسة التدريب على الاسم يمكن تكرار استدعاء القطة باسمها لأكثر من 20 مرة، وهو ما يمثل كورس تدريبي يعطي نتائجه بسرعة. وبعد التأكد من فهم القطة لاسمها ومدلوله يبدأ المدرب في النداء عليها من باقي غرف المنزل، وبعد استجابتها الكاملة يتم النداء عليها من خارج المنزل. تخفيف المكافآت. طالما تأكد المدرب من استيعاب القطة الكامل لاسمها يبدأ في تخفيف المكافآت بالتدريج حتى الوصول إلى مرحلة الاستدعاء بالاسم فقط للعب. ورح نحكي هلق عن بعض الأشياء الضرورية. التأكد من عدم وجود مشكلة في السمع. إذا لاحظ المدرب من البدايات عدم استجابة القطة لاسمها فهنا ينبغي استشارة الطبيب البيطري، لأنه يمكن أن تكون تعاني من مشكلة في حاسة السمع. التأكد من عدم إصابة القطة بوعكة صحية. إذا استجابت القطة إلى اسمها واعتادت عليه وثم بعدها حادت عن التدريب أو أصبحت لا تستجيب لندائها باسمها، فهذا دليل على مرور القط
بوعكة صحية تحتاج إلى استشارة الطبيب البيطري. بس حاول اتباع هذه الخطوات بدقة، وصدقني رح تتعلم قطتك على اسم معين بفترة قصيرة. وبس هذا كان مقطعنا بشكل كامل. لا تنسوا تدعمونا بزر اللايك والاشتراك بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات لحتى يوصلكوا إشعار كل ما بنزل فيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.